راه الزبدة هي كلشي. ها انت كتحمر شوية عليها، ما كتحرقش، كتبقى هي هي. هذه طريقه واعرة في القليان، غزاله ولا الزبده. خصها غير شرموله او طري او الحامض. نمشي قالت لها شرموله، طحنتها وريقلتها. هادشي كي دايرة شرموله، ها. جات تبارك الله. دابا هي ناضيه واجدة نيشان. ما شاء الله ما شاء الله. واش حنا كنلعبوا دابا؟ شو الحمد تبارك الله. نفسيا وحصريا. نفسيا وحصريا. تبارك امام البر. او الوليدة اصبحتي؟ الحمد لله والشكر لله. راه سارح ها؟ ايوا ضروري. حزمه. ضروري تقابل كسيبتك، شنو غادي دير؟ السلام عليكم مشاهدين ديالنا العزاز، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ لاباس؟ ايوا مبروك عليكم هذا الشهر مبروك. امين. البارح خلق الشهر ديال بين الاعياد والعيد الكبير ان شاء الله، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. امين. ايوا دابا الكسيبه خصك تقابلها توكلها. دابا مواساة تبيع المشاهدين العيد ولا؟ نبيع المشاهدين ديالي انا الشارفين. راه خصهم خريفان زوينين صغارين، الخروف الصغيرة كيكون ليه اللحم زين. يا. ايوا هي مسكينه راه والده ومعاوداش غتبيع، هادو دابا غتكسبهم. يا. ما حدهم فيهم الرزق، انت كاسبهم وما كيعطيوك خريف كتعيد به، وإلا جا شي وجه كتلقى باش تكون. والحمد لله والشكر لله، هذه هي الدنيا. الحمد لله. اكسب وسراح وجري واخرتها تخلي كلشي عاوتاني جيل على جيل، جيل على جيل، والحمد لله. الحمد لله. دابا ملي كترخيها هكايا ترعاها مع الصباح، خاصك تخليها تا تشبع، تدخلها حيت تشوف الشميشه سخنات، تدخلها عاوتاني تصلي العصر، عاود تخرجها. ماشي بحال في ايامات الحرب كنخليوها من الصباح حتى الليل هي برا. دابا الخير موجود، الخضوريه. تبارك الله الخير موجود وخيرات الله، صلى على النبي. الفراج، الشعير، القمح، الله يكمل على خوتنا المسلمين كامل هادشي بالخير. امين. عام زين كلشي تبارك في الله. يد الله، اللي يعرف يعرف الله، راه الزرع من عند ربي، كلشي من عند ربي. الا ما كان لكش ربي كتب لك واحد رزق زين راك ما تشوفوش. نطلبوا الله تعالى يكون رزقنا في الدنيا ويكون علينا الخير في الاخرة يا رب. امين. الله ينجينا من عذاب النار. راهم ساهلين ملي تيقولوها دابا. ملي كتكون الرعية راه كيكونوا ساهلين. دابا الكسيبه كتعذبك ملي كتكون شي بليصه ضيقه وماشي وخصك تحضي منها وتحضي منها ديال الناس. اما ملي كتكون هكا ديالك كترخيها وتبقى حاضيها. وشنو توجدي لنا امي اليوم ان شاء الله؟ هاد النهار جايين شي ضياف عزاز، راه نتبكري ديت البقرات غاني في ربطهم. دابا البقرات اللي هي ديالنا اللي لتحت. واحد العجلة كحلة كاع ما كتبان ليا. الارمو فين دارت؟ راني ربطتهم تما بكري. ايوا وليت ها انت عرفتي عاد الفطور ايوا ربطت البقيرات وجيت حلبت البقيره ورضعت واحد الخريف من البقرة. ترضعيه من البقرة؟ ترضعوا من البقرة مسكين. الصغيور للهيه. لا لا راه راني ربطه لداخل، خايفة عليه من الشمس. ما خرجش كاع. ربطته باش كيتبع عليه، دابا كيتبع الناس. الا خليته برا داز شي حل مع الطريق يتبعو يمشي معاه. خصني نربطو باش ما يمشي ليش. سيري امي الشغل، انا غنقابل النعيجات وندخلهم. غنقابل اللي هنايا. وانا غنمشي نريق المسائل. يلا. من حيت يوصلوا ضيافنا. نكونوا جاهزين. يلا هما يسير. على بركة الله. يلا سير. ها نعيط لك اجي. سير. مرحبا. هاك العصا. العصا ضروري؟ ضروري باش تنيش هكا هكا وما تدخلش في وسط الشعير. دابا لا تمغط راه ما بقى لون واضح. دابا راه خرج تبارك الله، خصو يبقى واقف. خليها تزيد شوية هنايا. باش دغيا ندخلها. الوليدة. نعم وليدي. وجدتي؟ ضروري. وانا جيت. مرحبا. النعيجات راهم الا وشربهم. مزيان. عجبهم الحال. دابا ملي كلات الكسيبه نقلو حنا عاود. دابا حنا غنديرو ناكلو حنا. يلا بسم الله على بركة الله. دابا غادي نديرو الحماية. غنشوفو النصيب ديال مالئات ولأم الطريقة ديالها. النصيب ساهل، البنيات كلشي كيعرفوه. كلشي تبارك الله عليهم. هادو الحماد بقري ولا غلمي؟ بقري. بقري. اييه. ايوا دابا حنا شي اللي نصيب سهل منو ما كان. دابا هذا القزبر المعدنوس والثومه. هو السهل، النصيب هو السهل كاع. واللي صعيب هو الحلوة. الحلوة وتشرمي الدجاج فيه ودوك الإيئات. دوك الكيكات كيشدوا الوقت معاهم. خصها تبرد وخص ديري لها. والعمدة على زرت ريم باتيسير، ريم شونتي. خصك تعدلها وتقادها وتزوقها، هذا ما كاين لا زواق لا والو. نصيب ديالك ردو ولكن تحر. تيجي واحد الحين ردو تبارك الله. تحر. الماء سخون طايب. ايه. ومليحه، وديك الساعة دير له جهد. وايجا تبارك الله يا امي، الدجاج البارح تيصدع. ياك بعدا. oui. ياك جا هو هذاك. ما تدويش. ما دويش، زوين هكاك ملي ما دويش. انا بالنسبة لي ختمتي الدغميره، صافي. دابا الحاجة ملي كتشد لها العبار ديالها والميتي ديالها، صافي عرف راك ناجح. شنو شديتي لها؟ الميتي ديالها، الميتي. هاد إيه. الطريف هذا ديال القزبور، القزبور نيشان والثومه مدقوقين مطحونين والمية. صافي. هادشي ملي كطبخ هكايا اللحم في العطريه، ملي كديرو هاد التشرميله هادي وكطبخو مزيان يتشحر، وعاد دير الزيت ديالك، راه شرموله ملي كدير الزيت خليتها. والبصله هي البصله بلاتي. لا، غنديرها دابا البصله، البصله ضروري خصها دار. هنا شرملناه بميها والعطريه. ايه، الملحة درتيها؟ درت الملحة، درت الخرقوم، درت السكينجبير، درت البزار، زريعه القزبور والبصله. دابا على بركة الله غادي نردو، غادي نديرو هنا وغادي نردو الباربه ديالنا تسلق هنا، نغلي غنردوه يطيب هنا. راه طايب، غير نخليه يبقى سخون باش نديرو نعمرو اتاي حيت الصوت ديالنا. ودابا على بركة الله غنقرضها شوية البقوله. ديري لنا البقوله. ضروري ديك البقوله. هادشي شي المشاهدين في البقوله. ها هي، غندير واحد شوية ديال البقوله تفور. ايوا ورينا الطريق. نديرها تفور ونرد الكسكاس يفور ديال الطعيمه، وهانا غادا وحده وحده. دابا درنا الزيت وغنبدا في هذه الزيت. عصفورين بحجر واحد. ايوا خصك دابا الغدا تمشي دقه دقه تسربي راسك، اما الا بقيتي دير هذه وتبقى كتخمم في الاخرى صافي بقيتي هنا. غدا هاد الحيمه زاد ما شافهاش. ايوا دابا حنا غاديروا لها الماء طايب ونسدوا عليها وغنشوفوا شارفه ولا ما شارفاش. على بركة الله الماء طايب يا غتصفى. ندير لها غير شوية الماء، ما فيها ما يشرب، ما كنحملش نبقى عاد نشرب الطاوه، خصني الطيب تجي هي هذه. الا كان صغير هاد المياه كافيه. ها انت دابا هادي راه غتجي هو هذاك الا كان صغير. الا كان شارف خلاص راه ما عليه لا. الا كان شارف ضروري غنزيد الماء طايب. دابا غادي نسدو على هذا الصفار وندهنو هادي مزيان ونخليو هادي تكمل الطياب. هادي ديال تجي واعرة وساهله في الخدمة ديالها. والله العظيم البارح الا درت التبصير بالقبه تبارك الله تنكلت كلها. الحليب بلدي وهي مطيبه على العواد وتعطيها خاطرها في الماء وفي الزيت وفي كل شيء، كتجي ما نقولكش. خالتك فاطمة كتعجبها ديرها لها غير بالزبده تكون سخونة من الكسكاس، غير الزبدة وتحطها لها، ما ديرش حتى الحليب. شي نهار تجي ان شاء الله ونديروها لها. اهلا الوالدة. فين راك؟ مشيتي طلعتي انت كاع الفوق عليتي راسك. كنقول انا هذا فين راه كيعوض مع الدخان. ايوا دابا شعلت العافية باش البقوله ديالي نخليها تهرى. الكوكوطات راهم كيصفروا والضياف راهم على الطريق ان شاء الله، الله يوصلهم على خير. وغنمشيو دابا نعمرو شي براد. نوري للمشاهدين الدنيا ديالها من الفوق. نوري لهم تبارك الله. دابا الباكور. هذا هو. هذا هو الباكور. ملي كيجي يطيب الباكور كيتولد عاوتاني الكرموس. والحمد لله على سيدي ربي. انتم المشاهدين كيدير الدنيا تبارك الله. يا خيرات الله، شوف الشجر، شوف الشجر تبارك الله، والزروعات تبارك الله، خيرات مولانا. الحمد لله. دابا خلي برما ديالنا الطبخ وانا نمشي نجيب كسكاس. نمشي نجيب كسكاس. بقى دابا انت معرش تما تنزل. انا جاي، انا جاي. شنو تما في الاساس الوليد؟ البقوله ديالي قرطتها ودرت لها واحد الدكراد من داكشي. oui. ها شتي؟ ها دابا غادي نسد عليها هنايا مزيان. نايس. ونخليها تفور. عندنا تفوريها هنا برا والطعام. غنديرو لداخل. دابا برا فيا ما يدير جوج برم هنا برا، هذه اللي زوينة كطيب لي مزيان. ولكن غتجي واحد البقوله كتجي طيبة من داكشي رفيع. دابا نعطيها غير يجي فيها واحد الماء يا سلام. هو دابا الحاجة هاد العواد كطيب على خاطرها والانوني دارت مليئة جديد. والله الا جاني هو هذاك ما عذبنيش كاع. اللهم قفلتي؟ لا فورتي، نجيب شوية الماء. وها القفال هو اللي عليه العمده. نجيبو عاود داك الكاغيط ديال الا ما قفلتيش معاه الزبده. اها. نديروه من الفوق ونديرو عليه واحد الزويف ونخليوها طيب على خاطرها. ان شاء الله. سيري ديري. ايوا جاموي. سيري ديري. ديري بحال عليا. ايوا تلصق لي على يدي، غتخليها لي تم. سخونة. غتغطيه؟ ضروري نغطيه، الا ما غطيتيهاش ما غطيبش دغيا. خصني نعطيها العافية مزيان باش طيب دغيا. نعطيها العافية اخرى عندها العواد، غنزيدها غير شي حاجة ديال الميكا. صافي غيزهروا العواد صافي. دابا القفل هو مقفول. ايوا هنا خطا عينا الماء. امين. يا الحبيب يا الماء، يا الحبيب يا الماء. صافي. نقى نقى نقى، ما نقيتيش ما عندكش. دابا غنزيد لها نقرنها هاد العواد مزيان يزندو وندير لها القطة ديالها صافي، وخليها طيب على خاطرها. نمشيو نعمرو الصينية ونولي نعدلها شرموله ديالها ونجي نديها. راهم زهرو حتى هما مشعلين. دابا خصنا نجيبو دوك البقرات من برا. هذا الحبق، هذه القناريه، وهذه الفلفله الحارة زرعتها. دابا هذه غنخليها توجد نقلها، وهذا غادي نزيد نزرع هذا ونزرع هذا ونحيد هاد القناريه نديرها في شي بلاصة بعيدة ونزرع هذا. هو زوين كيجري على الناموس، كيجري على الدبان، غزال كيكرهو الصيد. انظر الواد والصوت ديالك. وصلوا الحمد لله، شكرا لله. ايوا على سلامتهم، نوصلوا على خير. ملي يوصل عندك شي ضيف عزيز كيقول لك الله تعالى وتبارك اكرم الضيف، واللي في جهدك غير داكشي اللي عندك حديرو وطلق البشرة ديالك، وقال لك الضحكة احسن من كلشي. شد خبز وطلق بشرط. ايوا. اللي قالوها الناس قدام. قال لك المعاملة. والناس قدام خلاو الناس. المعاملة احسن من كلشي. دابا انت تغطي عليا نبقى نحط لك المسوس. تعجبني مسوس وليت ترتاح فيه. انا غندير كاس ديال المسوس. وطد ها هما. الله يعطيك الصحة. اللي كنديرها خويا كتصاب راني نقصدها مزيان. والحليوه دمي ها هي. دابا الحمد لله. شو تبارك الله إيه مازال الحلوة هذه ديال ها انت ها. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ومازال شادي شوية. لا لا تبارك الله عليك. شادي العظم. شاده. الحمد لله. راني شفتك، راني عاودتها واحد التعاويده. هذه الثانية ولا الثالثة؟ هذه الثالثة. الله يعطيك الصحة. مشيتي تجيب البقرات وانا تباليت معاها. هو اللحيمه ديالنا فين وصلت؟ كي جات. يا وريني وريني. فيها سيدي ربي الحليب الحمد لله. جات بعمورة في المرقة. وا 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 نقول لك حاجة. الله الله الله. شتي؟ يا سلام. بغيت تنشط وليت تطلع على شي حاجة مزيانه. دابا هذه مريقله. الله يعطيك. الحليب كيفير. اييه. برقوق فيطير. اييه. السميده كتعاود. ونجيبو البقوله نشرملوها وحنا وجدنا. الله يعطيك. ما شاء الله عليك، ما شاء الله. ندير ليها. هل كيمشي يبقى الشغل مسربس؟ والله الا كتسربي دغيا. سخونة يا وليدي سخونة. تبارك الله على هذا اللي جاب هاد السميده، تبارك الله عليك. عجباتك؟ يا. نزيد شي 4 كيلو منها تخليها؟ خصني نخبع منها شوية، كتحمق كتحمق. هي ما تضيعش. لا. فيها ديال الخنشه 10 كيلو؟ فيها. نجيبها لامي. راه ما تضربي في ولكن السميده شوف، تاع شوف. كي كتهزها كتبقى مفرزه، كتحمق كتحمق. الله يصلح جريتك وجريت وليدات المسلمين. امين امين. هلا شوف شوف شوية ورش كي بغيتي، فيها كي بغيتي الماء. حرقات. سخونة. دابا غادي ترديها تعاوديها. دابا هذه التالية. شنو غديرها؟ غادي نعاود هذه. نعاودها كتفور. وبقولها شنو دارت؟ بقولها انا قلت لها عندي شرموله ها. بقى لي غير القزبور. ما غادي شرموله غديريها معايا؟ معاك. ها انا ثاني. ها هي دابا الشلاطه هي اللي بقات لنا. ها. الشلاطه تدير لنا امي واعرة تجيب البارباو. دابا وليداتنا ياكلوها هي الشلاطه هي. واللي ما عمر خلط هاد البصله والباربا يجربها. كتجي غزاله، كتجي كتجي واعرة. خفيفة. وفين ليناها اول مرة؟ فين بلاصة؟ ليناها عند خالتي. امين. الله يعطيك الصحة. حنا وياك دابا غنمشيو نجيبو البقوله. طابت. طابت الكسكاس راه طاب، الكوكوط راه طابت. نمشيو نجلسو مع الضياف ديالنا، مرحبا بهم. ما يجي عندك غير اللي بغاك، ومرة غير ينعسو دارو ما يجيش عندك كاع. ها انت دابا ما غنخلطها حتى ندير لها العطريه، نقرب نحط عاد نخلطها. ها مضرا الوالد الا ما فيهاش. واش فيها الشكا ابراهيم؟ ها راه ولات زبده. شوف شوف هاد الكاغيط وريه غير العزيز عليك تقفل به. عند الطارق. شوف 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 طابت حمارت هانت. تبارك الله. ولات غزاله ولات زبده. خصها غير شرموله لح او طريقه والحامض. غادي نمشي قالت لها شرموله طحنتها وريقلتها الثومه والقزبور والمعدنوس. اييه. غادي نديرها تشحر مزيان ونديرها العطريه ديالها والقزبور ديالها والمعدنوس ديالها وكلشي، وهي واجده. يلا بسم الله على بركه الله غنشربوا البخوله ديالنا. ها انت. شوف الطريقه المهمه اللي غادي تجي. الزيت على حسب البقوله، كان عندك بزاف غدير بزاف، كان قليل غدير قليل، الا درتي بزاف وهي قليله ما غتجيكش هي هذيك. الشرموله راه طحنتها على حقها وطريقها. شنو درتي في الشرموله؟ زبور الزبور والمعدنوس والثومه والحار على حسب الذوق، الكمون، الخميره. كمون تعطي واحد المذاق واعر. تحميره من راه. الكمون هو البقوله، الكمون والحار. البزار ما تيدارش. كندير كلشي حتى السكينجبير كنديرو. دابا انا درت التحميره والكمون نزرع القزبور فيه كتصرحها كنديرها انا بحال الكمون. نفس العباره. كتصرح القضيه كتصرحها. البزار غادا. غير راس المعلقه. صافي غير البنان وصافي. الحار دابا عاودي المعدنوس البزار غير شويه. العافيه خصها تنقص. والحار. الحار غندير غير شويه، وربما يقدوش عليه ربما. والحامض صافي هادشي اللي خاصها. هادشي كي دايره فرموله. ها دابا غنجيب البقوله ديالنا. دابا نيت. دابا نيت. صافي كنشد فيها هذيك. المهم تعصرها من الماء مزيان. هي دابا ما فيهاش الماء. يا. دابا راه صيفيه. حتى الواد انا مبغاش تاثر. لا لا، حاجه لا كثرتيها. ايوا حيد باش نشوف هذا أكثر من القياس كاع ما كتجي هي هذيك. ها انت. وراه كتزكى شوف غاجه كشوج مقارط شوف خاطر. تبارك الله ما شاء الله. راه ما تاكل بقولتها تخليها موراك. دابا غنشحروها غير بالعافيه مهيله وهي واجده ان شاء الله. انا موجد الحامض الوليد. اييه ضروري تاني الحامض حتى كطفي العافيه عاد ديرو. دابا قشرتها هكا مزيان، درت لها غسله، غادي نديرها في الماء نجيب الغليه مزيان ونصفيها وعاد غنقليها، ما تزليش كاع الزيت. هذه طريقه مزيانه تتبان للوليد. طريقه وما كتحرقش ملي كتكون كتقليها، ما كتخطفش داك اللون الحروق، كتحمر شويه عليها ما كتحرقش، كتبقى هي هي. هذه طريقه واعره في القليان. لا تأسى. دابا حنا كملناها، نمشي نردها دابا راه درت لها الماء كيطيب، نديرها في الماء كطبخ، غير تجيبها الغليه جوج مرات تطبخ وتعاود صافي تطفي عليها. ولكن اجات الوليده هي هذه واعره واعره. الله يعطيك الصحه. دابا محيت تراجعت غنديروا لها الحامض. خاصها دابا غير الحامض. غندير لها بالعبار، غندير لها معلقه. الحامض غيعطيه. هلا اي حاجه بلا قياس راه كتضيق المذاق. ياه غيعطيهم حيت تاكلها ما تعجبوش كي غنديروا لها ديك الساعه نغسلوها. اجات تبارك الله. دابا هي ناضيه واجده نيشان. دابا نعطيك ذوق ورد عليا. ذقتها يا. يلاه طفينا راسي ديال ها نص السلقه. ها انت درتها نص السلقه حيت غنديرها دابا تقلى. وكتقرمل وما كتجيش فيها يمارت الزيت. خليها تتقلى ونوريهم المراحل. حيت غتقلى غادي نوريهم المراحل ديالها. دابا إجات. هاد الكوزينه ديالي القديمه كنقلي فيها وما كنطلاش الحوايج بالدخان ديال الزيت. عزيزه عليا هاد الكوزينه مرزاقه. إجات الوالده. ها انت كتشوف عوينتك ها. دهبه هذه راني ابرتي، راني حمرتها شي شوية. معليش، كاين اللي كيبغيها حمراء وكاين اللي كيبغيها غير هكا مذهبه. ها دابا حنا واجدين، نعطيو الضيوف ديالنا يتغداو. ايوا باش نجلسو نتهاودو معاهم شوية، والحمد لله اللي كيدوز كلشي على خير. الحمد لله. وكيدوز نهار زين، الله يدوز على المسلمين كاملين بخير وعلى خير. امين. والله يعطيك الصحة الوالدة. انا وياك. عرفتي هاد البطاطا ايجات بهاد الطريقة واعرة، مقرمشه من برا ومن الداخل رطبه. واش ابراهيم حنا كنلعبو؟ ها؟ ما شاء الله ما شاء الله. واش حنا كنلعبو دابا؟ شو اللحم تبارك راسو. ها؟ عنده تا عظم. يا ابراهيم ديال امك مالكه واجرك على الله، ما تحتاجش تناقش معايا. في اللحم والدجاج. اللحم والدجاج والسفه والبسطيله واللي جات اللي جات اللي جات معاك غادي نهرب لك. مشى ندخل مع شي traiteur ونديرك الصوت. ها؟ ما تضربي تماره. نجلس وندير معايا جوج خدامات. لا لا يعاونوني. قابليني غير انا. كيفاش؟ الا قابلتي ولاد بحال راه عند بحال ولادي غنسمح فيهم. الله ولادي هما كلشي. الله يخليك حتى فوق راسنا، ما تضربي لا تماره لا والو. حنا بغينا نجيبو شي عراسه تروح وجات تقلبي على تماره. ايوا ما سهلش فيها الله، نقتلو راسنا. سهل فيها الله ان شاء الله. رانا نموتو حنايا. عيط نطلب سيدي ربي، مازال ساعتي ما جات. الحمد لله والشكر لله باش ما فكرنا سيدي ربي. اللهم لك الحمد ولك الشكر. والبقوله والشليضه دمي. يا ابراهيم. انا ملي كنوض ما كان غير démarrer عن عن. نيشان. ما كان غير عن عن. نعت الصحة. باين هادشي. دابا هادشي خصك واحد النهار تديني العين الله نقيل في الماء طايب. ان شاء الله غدا لا ويتي. الماء طايب. نمشي غدا؟ نهار اللي كتاب نمشي. ها وانتي بدا. ما كتأجل غير الموت اللي كتجي في طق طق. ايوا صافي. عاوتاني نمشي يكون عندي مناسبة زوينة ومرتاحة نفسيا وحصريا نفسيا وحصريا. نفسيا وحصريا. تبارك المهم البراء. ما كرهتش معايا خالتك مينا وخالتك نزهه. فاطمة. وفاطمة. خديجة. والزهرة، ونجمعوا مزيان. والمشاهدين ديالنا العزاز خليتكم على خير. غنمشيو للطبسه ديالنا غيجبد. كلشي على الزبيده دمي. الزبدة هي اللي كتسرطها. زبيده ولا سمينه؟ لا زبدة. زبدة. الزبدة يا ابراهيم الزبدة. واش كيقولوا راه رطب مسكين هذاك الراجل كي الزبدة وهذيك المراة كي الزبدة. راه الزبدة هي كلشي. ها انت. سخونة. سخونة والله الا شدت ليه ديك الطاسه السخونيه. دابا الا ما كتعاود سخون الزبدة ما تذوبش. الله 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 على بركة الله. خوتي المشاهدين خليت لكم الراحة وطول العمر، والله لقينا معكم شي ساعة الخير، والسلام عليكم.